الرحيم. أنا الطالب زياد سعد محمد، والمشرف على الأستاذ إبراهيم جاد. أنا النهارده عملت اختراع جهاز إنذار للمعاقين. اتضح إن في الأيام الكثيرة الأيام دي كثرت السرقات وبالذات في بيوت المعاقين، فأنا عملت الجهاز ده. الجهاز ده بيفتح بيبقى ليه باسورد يعرفوش غير صاحب البيت. أول ما بيدخل صاحب البيت بيكتب الباسورد، كتب الباسورد غلط هيروح الجهاز وهو داخل هيديه لمضة إنذار، بيديه إنذار بيقول له انك ادخلت الرمز السري غلط. اول ما بيدخل حقنه مخدره بتضرب الحرامي اللي داخل البيت، وبجهاز بيتصل بالشرطه تلقائيا. وفي هنا جهاز ممكن للمعاق وهو داخل، ممكن المعاق اللي بيكون قاعد على كرسي معاق وهو داخل بريموت يفتح الباب تلقائيا بالريموت ده. التجربه انا بجرب ان حد دخل البيت ومش مع الباسورد، بنقول له يفتح وفي هنا الجهاز اول ما حد يدخل بعد الجرس بيضرب تبقى في ساعه في ايد المعاق صاحب البيت بتعمل له اهتزاز في ايده وتقول له ان حد دخل. ممكن لو ما كانش بيسمع تعمل له اهتزاز، وممكن ممكن لما بيشوف في لمضه هنا بتنور وبزر هنا بيعمل صوت. هنا الجهاز اول ما بيدخل على طول حرامي هنا في كاميرا بتشوف انت بتحدد الشخصيات صاحب البيت، او ممكن كان صاحب البيت ما يعرفش نسي الرمز مثلا ولا حاجه. ان اول ما بيدخل في كاميرا في الجهاز بتتعرف على صاحب البيت اذا كان صاحب البيت او اقارب البيت. ان اول ما بيدخل ان كان الحرامي والجهاز ما تعرفش عليه حقنه مخدره بتطلع من الجهاز تخدره. انا الطالب زياد سعد محمد المشرف على المركز الاستكشافي. عملت النهارده اختراع بسيط جدا، جهاز انذار للمعاقين. الجهاز ده بيتحط في بيوت المعاقين او بيوت كبار السن او بيوت الاطفال. ممكن لصاحب المنزل انه ممكن يراقب بيته لو كان مثلا المنزل في مصر ويقدر يراقبه مثلا من امريكا، وبتبقى في ساعه في ايد طفل في البيت او ايد المعاق، بتبقى ساعه او حد وقف غريب قدام البيت بتدي له رساله بتقول له ان في حد قدام البيت، وبتفتح كاميرا بتبقى في الكاميرا دي على الساعه وفي ايد صاحب البيت اللي بيبقى بعيد عن البيت. وفي ضيف له حته مهمه ان ساعات المعاق بيبقى قاعد على كرسي وما بيلقاش حد بيفتح له الباب. انا اعمل طريقه فتح الكترونيه الباب. اول ما الكاميرا بتشوف صاحب البيت معاق قاعد على الكرسي بتفتح له الباب الكتروني.